إذا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدموا كرياسيون اي كونطابيليزاسيون ديال لي بروفيزيون. دونك قلنا بالنسبة لي بروفيزيون عندنا دو تيب، عندنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون وعندنا لي بروفيزيون. دونك البروفيزيون عندنا فيه ديبريسياسيون وعندنا بور ريسك اي شارج. دونك هادشي هضرنا عليه في الفيديو السابق. وقلنا البروفيزيون يعني باش نتذكروا يعني البروفيزيون شنو هو. هي واحد اللي كيكون داك التخوف اننا نخسروا واحد الحاجه كنكونستاتيوها على شكل شارج يعني في الكونطابيليتي. دونك في حالات يعني كتقول له مثلا ممكن انني نخسر يعني واحد المبلغ مالي، دونك داك المبلغ المالي كنديرو على شكل شارج يعني في الكونطا، على شكل شارج يعني في الكونطا. دونك عندنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون وعندنا لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. دونك كيفاش كنكونطابيليزيو هاد لي بروفيزيون؟ اليوم ان شاء الله غادي نبداو من هادو. دونك لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون، وهادي عاوتاني في لي فيديو الجاي ان شاء الله. دونك la création d'une provision pour dépréciation nécessite donc l'estimation de la valeur actuelle des éléments d'actifs qui donnent lieu à une charge enregistrée selon sa nature, exploitation financière non courante. Donc, كيفاش هادشي كامل كي l'enregistrement comptable. donc l'enregistrement يعني في واحد الجورنال مثلا. دونك l'enregistrement في واحد الجورنال عندنا هنا هذه كتمثل لنا الديبي وهذه كتمثل لنا الكريدي. دونك هاد الجهه هي الكريدي، هاد الجهه هي الكريدي وهاد الجهه هي الديبي. دونك شنو قالنا هو كنديروا l'enregistrement على حسب لا ناسيون ديالها. دونك واش اكسبلواتاسيون واش فينانسيير واش نو كورونت. دونك دون لو ديبي دي بوست، دونك يعني في الديبي شنو كنحطو؟ بالنسبه للديبي كنحطو فيه هاد لي كونط، سواء 619 هنا يعني على حساب يعني شنو عندنا واش ديكسبلواتاسيون. بالنسبه ليكسبلواتاسيون عندنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون، يعني داك الكونط يعني فاش خدام يعني على حساب التمرين شنو عطاوك. دونك كتشوف يعني الرقم ديالو في البلان كونطابل. وعندنا ولا يعني عندنا غتكون اكسبلواتاسيون ولا غتكون فينانسيير ولا غتكون نو كورون. دونك 619 639 659 هنا راه مازال واحد الرقم يعني حسب شنو عطاوك في النو كورون. دونك هذه بالنسبه للديبي اللي قلنا هي هذه. بالنسبه للكريدي شنو قالوا لنا؟ اون كونتربارسي. دونك عندنا 619 باش نشوفوا هذه. دونك عندنا 619 قلنا 619. دونك هاد 619 اللي هي دوتاسيون اكسبلواتاسيون، هي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون امورتيسمون ديموبيليزاسيون انكوربوري. دونك هادو هما لي دوتاسيون 619. هادي خلاص هادي بالنسبه لامورتيسمون. دونك هنا كتبدا ديال لي بروفيزيون دوتاسيون اكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. دونك الا كانت انكوربوريل مثلا كنديرو هي 61 94 جوج على حساب شنو عطاونا في التمرين. دونك هادو بالنسبه للديبي. بالنسبه للكريدي كندير اون كونتربارسي اون كريدي ان كونت اكتيف سوسكري سوستراكتيف ديموبيليزاسيون. دونك عندنا في 29 الكلاس 29 وعندنا داكتيف سيركيلون عندنا في 39 وعندنا اوت دو تريزوريي عندنا في 59. دونك سواء يعني كنديرو هذا كان كريديتيو هذا ولا هذا ولا هذا.
دونك 29 أو 39 أو 59. دونك هادي كنديرو البروفيزيون بور ديبريسياسيون، وعلى حساب يعني كنكملو بداك الاخر واش عندنا لي موبيليزاسيون ولا عندنا سيركيلون ولا تريزوري. هادي بالنسبه يعني لاخر لونجسترومون ديال لي بروفيزيون. دابا يعني كيفاش نحسبوا لي بروفيزيون؟ دونك لي بروفيزيون شنو كيساوي لنا؟ دونك البروفيزيون كيساوي لنا هي لا فالور دونطري اللي هي لا فالور دوريجين ديال واحد الماتيريال مثلا او واحد لي موبيليزاسيون ناقص لا فالور اكطويل. دونك كيفاش لا فالور اكطويل؟ هي هادي، دونك هي القيمه باش تدخل يعني لا فالور دونطري، لا فالور داكطويل هي ديك القيمه اللي كنتوقعوا بان غادي تنقص به، يعني غادي نخسروها. دونك مثلا واحد لي موبيليزاسيون لا فالور دونطري ديالو مثلا هي 50,000، كنقولوا له مثلا تقدر نخسرو فيه يعني فالور اكطويل واحد 30,000. دونك هذه هي لا فالور اكطويل. وبالنسبه يعني باش نقولوا بان عندنا البروفيزيون خص ضروري لا فالور دونطري تكون اكبر من لا فالور اكطويل. هذا فيما يخص يعني الكرياسيون اي كونطابيليزاسيون. دابا غادي نشوفوا الحاله ديال لا جوستيون. دونك هاد الحاله عندنا فيها ثلاثه، دونك يا اما كتكون عندنا لوغمونطاسيون ديال لي بروفيزيون، لوغمونطاسيون دي بروفيزيون، ولا كتكون عندنا ديمينيسيون ديال لي بروفيزيون، ولا كتكون عندنا لانولاسيون. كيفاش هاد لوغمونطاسيون؟ هي انه في حاله يعني في 2000 مثلا باغ اكزومبل في 2009 عندنا واحد القيمه ديال لي بروفيزيون، 2010 زدنا يعني تزادت القيمه، مثلا كانت 5000 في 2009 في 2010 ولات عندنا مثلا 10000 يعني درهم. دونك هنا عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال لي بروفيزيون، دونك كنديرو لوغمونطاسيون. الحاله الثانيه ديال الديمينيسيون هي انه يعني مثلا كانت عندنا 9000 في الاول ولات 7000، دونك في هذه الحاله عندنا ديمينيسيون يعني تنقصات. وبالنسبه لانولاسيون هي انه في حالات يعني الا كانت عندنا في 2009 واحد القيمه ديال لي بروفيسيون وفي 2010 يعني تحيدات، دونك هنا لانولاسيون يعني بحال الا كنحيدوها حيت هاد البروفيسيون يعني ما وقعش، دونك هاد الخطر ما وقعناش. دونك هادشي اللي كاين هنا. دونك المهم في التمارين غنتعرفوا على هاد الطريقه. كنا كنديرو هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون و امورتيسمون او عفوا او بروفيزيون على حساب النوع اللي عندنا. في المقابل ديالو كنديرو يعني البروفيزيون يعني الكلاس 2، هذا الكلاس 6 وهذا الكلاس بروفيزيون بور ديبريسياسيون وعلى حساب شنو عندنا. دونك كلاس 2 فهمتوني. دونك وعندنا ديمينيسيون. دونك هنا بالنسبه للديمينيسيون هو يعني كنسموه هو الغوبريز. دونك كنكونستاتيو في الديبي البروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال داك الماتيريال مثلا، داك يعني ديال داك الماتيريال لي موبيليزاسيون ديال نو امورتيسابل اللي هو اللي كنطبقوا عليه البروفيزيون. في المقابل ديالو كنديروا الغوبريز وكذلك يعني هنا كنحطوا الكونط ديال 2 ولا 3 ولا 5. في المقابل كندير الغوبريز لانه كنديروا لانولاسيون، يعني هنا كنحطوا الكونط ديال داك لي موبيليزاسيون هنا كنديروا الغوبريز. دونك هذه بالنسبه يعني لاجوستمون. دونك لنا لاوغمونطاسيون ديمينيسيون لانولاسيون. باش نفهموا هادشي مزيان غادي ندوزو يعني الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم التمرين غادي نوضحوا فيه يعني الطريقه يعني كيفاش كنتعاملوا مع هاد الكرياسيون ديال الكرياسيون اي كونطابيليزاسيون.